ها ابو علاوي. تجهيزات الليزر صارت بالجملة واسعار مناسبة. الليزر وكالة انور ابل الاسعار مختلفة يمنا. تفتر ما تلقى مثل هذا الليزر. عدسة مزوده. ورخيص. هنا شو تسوي له؟ هنا شو تسوي له؟ تعلمه كامل، تعلوم كامل داخل المركز، ما تطلع من المركز اذا ما يعلموك كامل. واي شيء تحتاج به بعد البيع احنا موجودين نعلمك عليه، يعني ما راح تحتاج اي شيء، وكل غراضه متوفرة بمركز انور ابل.